عليكم شباب، شلونكم؟ شكراكم فيديو جديد من قناة الحصين. اليوم راح نلعب ماين كرافت. هي صارت هواية تغييرات بيها، مثل يعني شوية تغييرات صارت. يعني بيت مو كان ديرت صار صحراء مو ديرت، وبنيت مخزن هم. هسه اراويكم اياه شباب. هي انا شباب هسه اراويكم اياه. هاي الصورة. طبعا شباب اني الحلقة الجاية ان شاء الله حبني قصر من ديرت. هاي هنا انا قلت لكم دائما حاولوا جيم مود من تنزلون كرافتنج اند بلودينج، غرفكم تضيع. يلا شباب هسه مثلا هذا المخزن اني عليه. هوب اخ البيت زروق. باو شباب هذا المخزن. هذا شباب المخزن. هاي هنا كيف اجمع بيه. طبعا شباب انا كنت داري ارجع الايرون مالتي لانفاع. هي كانت مو 40 ولا هيك ولا لا، يعني كانت بعد شوية رجع بعد. لا هنا بعد هذا هو. هيك كانت. هسه هاي نضمها هنا نشمرها. يابو كريبر خلفت الشباب. كريبر متعقد من عنده. اروح انام مع شباب. بيتي صار صحراء مو ديرت، شوية احلى يعني. احب التغييرات. خل انام قبل ما يجوني هذول يشقوني. صباح الخير. خلنا نطلع نلعب رياضة. يلا 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. يلا كافي. اروح اقاتل وحوش اوقفوا. ستار خشب عندي كان، بس هاي لا صنعت واحدة من عندهن. هذا كله ما احتاجه. يعني فين؟ لا هي هاي كلها. هاي نحطها هنا. هاي كلها لا اقصد مو هيك. ردت واحدة اني بس. لا الباقي كله شمرة بالزبل. طبعا شباب اني شي يسموها لحبني قصر من ديرت. يعني مثلا هذا البيت هذا ما راح تشوفون هذا البيت بعد. راح اكسره واسويه. واسوي قصر ديرت، قصر كامل وحديقة بالبالكون. وان شاء الله شباب راح يجي ويانا يلعب. حلقت هذا راح لكم من يلعب. ان شاء الله شباب راح يجي بن خالتي يلعب ويانا بالفيديو. يعني هو صاحب قناة هذا. صاحب قناة هاي مصطفى اكس جيمر. هو راح يلعب ويانا، واشتركوا هم بقناته هم حلوة وتخبل. هو هم بس هو ما منزل هواية فيديوهات، بس ما يخالف. هم راح يجي وياي يلعب ماينكرافت. هو قرر ما يبني قصر ديرته او بيت اعتيادي، لا راح يبني هنا يمي تقريبا. لو هنا راح يبني عمارة من
دايموند وجولد. من الجيم مود راح يبنيها. طبعا شباب اني هذا البيت اللي بنيته كله، البيت اللي بنيته هذا كله من السرفايفل مو من الجيم مود، بس السبونج جبته من الجيم مود لان صعب اجيبه. طبعا شباب لازم نعزل المنطقة مالتنا كلها من الكريبر، لان نهايتنا مأساوية تالي. عرفتوا وش اقصد؟ اي بالماء خلي يتفجر. بلك الله يعطيني رمح. هذا رمح نوبتون. بس اذا اريد افهم منو خرب انه قتلوني. خلي استعيد غراضي. وين الواجههم؟ هذا الايرون ببيته. بس وينهم؟ شوفوني حقطع عليكم الى عند وينهم. ورجعت لكم شباب. هاي كريبر هنا من قطعت عليكم كنت استعيد غراضي. كريبر سوى هنا فجر، وقف هنا وفجر الهاي كلها. يعني سويت بنية الحائط، يعني شلون يمثلكم هذا وهذا وهاي منا ومنا ومنا ومنا، هذا كله راح. أنا ايش قررت اسوي؟ كسر هاي شوية طجة جمالية اكثر، احط بدالها هاي، يعني استفاد منها شكل خاليين هيج، وهاي نستفاد منها. كملت. هسه نخلي هنا باب حديد حتى الكريبر ما يفجر الباب. خل نصنع. خرب، صرفت كل الايرونات. يلا هحط باب. هنا باب شباب حديدية حتى الكريبر من يجي اشك حلقه. راح اخلي هذا الجير، انا مود افتح الباب الحديدية. ها شنو كيف جبنها؟ خلك تلك. تعال ويج تهموت ملحد. الشباب راح اجيب لي خنزير للبيت اتونس وياه، ما دام عندي حبلين. تعال لك. تعال تعال هنا انا لك. رجعنا لكم شباب. هاي هنا انا طبقت الخنزير، هسه اطلع. باي باي. والله مليت، خلوا اوقفون المطر. سوي دنيا صبوح مليت. شرقة الشمس. خنجمع خشب. لا نسيت، هاي جزيرتنا. حلوة الجزيرة شباب. نسبح بالمسبح. لا. وصلنا بنهاية الفيديو شباب. أحب أقول لكم إنه
شايف البيت راح ينشال يصير قصر من ديوت، وراح يجي راح ينشال يصير قصر من ديوت. ويلا شباب راح بطول عليكم المقطع. باي باي، نشوفكم بالفيديو الجاي.